صباح الخير. تخيلوا هلا صباح الخير عندي، مش قادرة أصحى، مش قادرة أصحصح. ييه اليوم يوم مش يومي، لا صار إنه بنات أخوي الله يخلي لي إياهم يا رب امبارح ناموا عنا، فبيبي جورين ما قبلت تنام إلا على حضني، فرحت نيمتها جنبي طول الليل. عرفتوا هيك يعني أنا مش نايمة، أنا خايفة توقع من التخت، راسها هون، رجليها على تمي، تخبط، تتحرك يا عمري أنا الله يحماها. فعلى 7 غفيت عيني، وأنا كان عندي موعد سفارة على 9، فعلى 7 غفيت عيني، قلت يلا أنام لي نص ساعة وأقوم عشان أطلع موعدي، وسحبت سحبت لهلا معي. طبعا راح علي موعد السفارة، راح كل إشي. هلا عندي موعد تاني مستعجلة وما ضلش في وقت، بس still هلا مش قادرة أصحصح يا حبات قلبي الصغار يا عمري. يي بس مش مسموح، أنا طول الليل كيف قاعدة حارس قاعدة حارس، خايفة عليها عن جد. يعني والله ترفع القبعة على كل الأمهات، يعني عن جد قديش بتتعبوا فينا. يعني أنا امبارح حسيت بالموضوع. صباح الخير، إن شاء الله يومكم هيك حلو مليء بالنشاط والحيوية، حبوا السلام والأمان لقلوبكم، ومن عادة على كل حدا اليوم صادف عيد ميلاده، وبدي لكم كل عام وأنتم بألف خير، وإن شاء الله كل أحلامكم حلوة بتتحقق يا رب. I love you. يي مش مسموح اني انا خلصت موعدي، مش قادرة اصدق امتى اروح البيت. جماعة رح انشل حتشل، انا حتشلني الناس. ولكم مش عارفة كيف عم بسوق، ما تسألوني كيف عم بسوق، يعني انا كيف عم بسوق كيف، يعني ما تسألوني. okay ما احلاهم متابعيني، انا عم ضلهم يبعثوا لي هيك عشان اضلني مصحصحه. لا لا عن جد مش مسموح. فكنا عسانه بعلي بعلي الاغاني عندي على الاخر، عشان ايش؟ ضلني متحمسه يعني، وبحط اغاني هيك فياعه. مش مسموح الناس. يلا رايحة على البيت بنوي بس اصحى. بيجيكم شعور لما تكونوا كتير نعسانين بكبس عليكم الضحك؟ انا هيك هلا حاليا اللي عم بيصير معي انه انا من الناس بس بضحك، بس عم بضحك. اخ يا ربي مش مسموح. ايه بعدين انا ناسية انه اليوم عندي موعد مع الياس الساعة 7. اليوم عندي موعد مع الياس الساعة 7 لإزالة تاتو الحواجب. يعني اليوم يومي حافل، واليوم مش يومي ابدا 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 ابدا. يلا روحوا. عفكرة الحب مش احساس مثل ما بفكر الناس، الحب روح تلبس الناس. شوفوا ما احلى ال shopping لما بيكون في baby بالحياة. ريتهم يقبروا قلبي ان شاء الله. يزل يا حبيبي بده بامبرز يا عمري. ما عم ترد علي بتقول لي ما شو قصة الضحك. قلت لي قبل ما تيجي جيبي بامبرز لجورين. قلت امبارح كمان بالليل طلعت جبت لها سيرلاك يا عمري، علي انا عليها حبيبتي. ليش مشتاقيت لها؟ بس جد لما بقولوا الجنة تحت أقدام الأمهات، والله خلص وصلت البيت ضلكش تزمر. عن جدي علي الأمهات كيف ولك خلص شو الضحك علي لما بيكون. بيكون عندهم بيبيات لسه صغار، يا حرام الأم لا بتعرف تنام لا بتعرف تتحرك، وخاصة ببلشوا لسه يحبوا. يا علي أنا، يا علي ولك خلص.